لكل داء دواء. يوم الخميس والفجر في طلوعه، لاقت سعاد تمشي تسوق تبيعه، تبكي وتتمخض تمسح دموعه، تجري وتدلفخ بين الأحجار. عندها عصا وزيد معاها قفله، ملانة سم بيدها تتله، أما التبع هادي ويمشي قبله، وهي وراه باكي ودمع منهار. هذه سعاد سلامتيك وعمه، ما قد حصل عليك من مغنة. قالت غموم تراكمت وهمة، وصيرتني في حزن وأكدار. والله عقيد إيش الذي حصل ليك، ما هو السبب وانسارها بعقليك، وماشية حافي بدون تليك، بالله عليك ما قد حدث وما صار. ما هو الذي يبكيك وما القضية؟ قالت على بنتي على سمية، إذ أصبحت في أكبر البلية. وما لها بنتيك؟ قالت في أخطاء، مصروعة مجنونة وفيها دحشة، يقبل لها في الليل جنان ورعشة، ولما يجيها الحال تخلي فرشة، وتخرج تهفعلها بوسط الأغداء، ولاقي تغاريها تصيح وتحنق، تزيد جنان وتصطبع وتبرق، قلبي عليها يشتوي ويحرق لما حدث له من خلل وأضرار. بنت الوحيدة فرحتي وحزني، كانت تطاوعني وتستمعني، اليوم خلاص تخللت يا ابني، تجننت وعقلها تغير، تشتمني تخزيني ولا تبالي. وكم قد لها؟ قالت 8 ليالي، تخرج تخليني في البيت الحالي، وتراني أسمر بجنب سهرة. دريت ذا ليلة وهي على الباب، قمت شاردة لا تفتح الباب، تدفني أعمد 3 أقلاع، وقامت تدعوسني تزد مهزاء. قد قلت لك يا ابني معاها جني، هو ما يدفني ودعوسني، وغاروا علي ثابت ونصر حسني، ومن سمع والأقرباء والأدواء. ندروا يقروا كفتوها، وبزوها من فوقي وربطوها، والفقي قربوع طري عليها، والجن كان يضحك عليه ويسخى، يقول له يا قربوع يكفيك قراية، مثلك يخرجنا هذه حكاية، ولا معك لا شيخ ولا ولاية، هيا خلاص أسكت كفت في الشاء، والله ما أبدي ولا نخارج، لو تقرأ من ياسين إلى المعارج، أو تشعل أصبعك مثل المسارج، ولا أخر يكفيك كلام وترتاح. إنسان ما تعرف كوعك من البور، ولما سمع هذا الكلام قربور، بقي من الجني وقل مفقور. واني بكيت ما عاد قدرت أصبع، أقفز وأروح للفقيه عكاشة، سرحت لولا داخل البراشة، شكت عليه سوالها فتاشة، قال بينها جني عنيد وقبار، أتى لها الجني من وادي ملحق، ندر دخل بينه وهي تقحر، والله هو صدقه كانت تمشط على الحسي وحدها جيرتها جاء. قلت له بعدين؟ قالت وبعدين هبت له فتحت كتاب 200، وهو طلب مني وسوى حرزين، وسوى كتاب مقلود مليح مضفى، واخرج قليل حلتيت كان بكمه، قال اعطي لها هذا تكون تشمه، وذا الكتاب يمحى وهي تعمه، وذن الورق 4 تكون تبخاه، وبكرة الصباح توصلي تبيعيه، لانتيت شيء بنتيك تكون تطيعيه، ولا ترى بعدين شكر رجوعيك إلى هنا قبرا تسلمك فا. والسمن ذا قال شعمله فتيلة، شرب سموع للجنية دليلة، تجلس زعم في هيجة النخيلة، واللي تنديله علوم وأخبار. والعقل ذا ما دم مليح وأسحم، شذبحوا للمارد ابن ملقم، شياكله كله وششرب الدم، وشنديله هالجني دليل مقهقع، وشو ثقوا بعدين في حباله، وش أبدوا في السجن سبب فعاله، لأنه ذا الجني ولا اقتداله، دائما يهرب ويعمل أخطاء، لكن ذي المرة حلف وأقسم، خدامها المخلص طميش ملقم، وخاصة لما يتنشق الدم، شقمع عفاريته من كل الأقطاع، وشمس كل جني هذا المعاند، إلى الفقيه شحلفه شعاهد، بأن يتوب ما عاد يآذي واحد، ولا شكون سجنه غصب إجبار. وصارت تقلب لي أمور عجائب ومضحكة وبينها الغرايب، وكلها تضليل ووهم كاذب، وأنا أسمع لتلك الأخبار. مصغي بآذاني ورأسي مطرق، شاقل لها أوهام ما هي تصدق، لو حتى أحلف لا يمين وطلق، شسكت وكيف اسكت وهذا منكر، لكن أنا شاقم بكل جهدي، شاوب بخا بما معي وعندي، عسى الكريم يرشده ويهدي إلى طريق الخير ودرب الأنوار. قلت لها يا عما والله تهاويل، ما تنطلي إلا على المهابيل، بالله عليك تصدق الأباطيل، وربنا هبليك سمع وابصار. قالت لي كيف يا ابني تحسبني أكذب؟ قلت لها يا عما علوم تعجب، وشعوذة من ذا الفقيه المخرب، كيف يدعي انه يرد الأقداء، ويقول معه خدام وعنده عفريت، وشش إلى النيران بدون كبريت، وشش تري عقلك بقرن حلتين، هذا مش تضليل كذب واسعار.
قد زاد على حسيك وشل عقليك، لما بصريك في عمك وجهليك، تلا عليك يشتي وشل عقليك وفقعيك وما عليك الأبصار. هذا حرام وشعوذة وإجرام ومسألة خرافية وأوهام، ولا يجوز أصلا في دين الإسلام. هذا الفقيه كذاب جشع ومكار، منزوع من الإيمان خالي قلبه، يهدر ولا يخشى عذاب ربه، لا يخدعك بحيلته وكذبه، فالكاذبين مصيرهم إلى النار. قالت ولا يكذب، صحيح يعرف أني وجدته لما كان يصرف، وأني هناك كنت انتسف وأرجف، والجن من حوله بشكل أهرى، وفي معه خدام ورا الستارة ما قد زمن يخالفه يغاره، يمدي له الأخبار مع الإشارة، ويعرف الإنسان عادل ندى. قلت اسمعي، هذاك بشر كجنسه، استأجره خلف الستار يدسه، واللي كمثلي فاقدوا حسه، يقول صحيح يعلم خفية الأسرار. أما الذي صاحي مؤمن بربه بعيد من الأوهام صافي قلبه، يقول هذه الناس بشس بجنبه، وكلنا نعرف نجمع أهرار. يا عمتي أنا أسأليك بربي، أنا انصحيك واشفق عليك أحبيك، أتمسكي بالله وصفي قلبيك من الشكوك والشرك ذا والأخطاء. قالت أني يا ابني بقيت في حيرة، وصحة بنتي جدا خطيرة. قلت لها يا عمة بنتك بخيرة، خلي الهموم عنك وسوء الأخبار، أنا شداويها بلا شمجة، وربي شعافيها من كل لحظة، واللي مقدر في الكتاب وقد كان، مالك مفر أصلا من المقدر، وما فيش سوى ربي يضر وينفع. واشف عليها باكية وتدمع، استوعبت وقلبها تخشع، ودمعها فوق الخدود منها. تقول خلاص هذا الكلام كفاية، إذ كنت غلطانة إلى النهاية. قلت ارجعي وأطلبي الهداية واستغفري ربي فربي غفار. ذا الحين أنا خاطري صفيلي، ما دام موافقتي وتسمعي لي، وباقي سؤال شسألك قولي لي وأصدقين القول دون إنكار. مخطبة بنتيك قالت لي يا ابني تقدم لها سعدان ولطف حسني والبابلي وأحمد سعيد مغني، ومن قبلهم قد كان أتى من الصاع، وأحمد عمر برضو أتى وعبده، وكل من يأتي خطيب لوحده، ومن أجاء أرجعه ورده. سميتي روحي وشمعة تبدأ، وكيف أزوجها وابقى وحيدة؟ المسألة هذه يا ابني بعيدة، على كذا لازم تكون عنيدة، معاها حق تكسريك كسة. بنتك شباب معلمة أديبة مهذبة وشاطرة لبيبة، وكيف تخليها تعيش كئيبة؟ ولا يجوز، هذا حرام ومنكر. لنتي تحبيها وتشفقيها، لازم عليك إنك تزوجيها، ومن عيون الناس تحرزيها، والزوج للمرأة سر الأسرار. قالت لماذا حين من عدشاها؟ أنا شزوجها وشضمن شفاها، عسى على يدي يكون دواها، ولا تنسى يا عما بإني جعبة. قالت ولا يخفى علي مقالة، خلاص أني راضي مفوضة لك، أعمل بما يصلح وما بداله، قصدي حياة بنتي وربي ستة، وش أطلب من ربي شفاء لبنتي. قلت لها يا عما دحين عرفتي إلى الرشاد والصواب رجعتي، وأنا كمان مبسوط منك أكثر. يلا خلاص سوق التبيع وهيا، ورجعي سميك مع الهدية، وأرجعي وبشري البنية، وبكرة نجي عندك نتم الأخبار. لازم نجي بكرة أنا وسعدان، سعد الرجل طيب شريف وإنسان. قالت على رأسي وفوق الأعيان، واللي تراه يصلح أنت أبصار. وخاطرك يا ابني الله وديعه، وربنا يجزيك على صنيعه، وتراني بكرة شنتظر رجوعك لما تقول عندي تشرف الداء. طيب خلاص ودعتها ووليت، ورحت من عنده وصلت للبيت، وفي اليوم الثاني بكرت صليت، والفجر باسم بالشروق عنوان. وارجع إلى بيتي دعيت لسعدان، حكيت له بما جرى وما كان، مع سعاد وقصة التجنان جملة وحدثته بكل ما صار. قال اخصر ذيك العجوز عنيدة، شيطان عفريتة عتت مريدة، قد رحت لا عنده مرات عديدة، تردنا مكسور قدح مقهقه. ذيك العجوز يا أخي جهنمية، تشتي تتحجر على البنية. قلت المهم أنت تشتمية، خلي الكلام وكثرة التعفكة. يلا يا سعدان قم وأنهض، فرصة سعيدة لا يفوتك الحظ. نروح نخطب لك وبكرة نقبض، والأمر في يدي وأنا جعبة. قال لي أنا راضي ولك بشارة، لو وافقت 2000 ريال إجارة. فقلت له مشتيش لا إجارة، قصدي أنا أنجح بكل مشوار. قال لي إذن هذه الفلوس عندك، ما دام قد المسألة بيدك، وأنت أتقدم وأنا بعدك، أمرك على راسي وفوق
سريع وجيب القات يكون حدنان من وارد القرصة وصب مكبى. قال لي تمام، شل الرديف وفلح وفش قاذانه قفز وفنطح. من شدة الأفراح طار وجنح، لحظة وقد أقبل سريع وندع. والصبح جاهز وأصطبحنا وزدت قهوينا وأسترحنا وقمنا تجهزنا وأكتملنا كمن وداعينا لسعد مختار وزوجته خالة البنية وأخت سعدان يحملوا الهدية. والقات حملناه على المطية، قلت اسرعوا أمشوا بلا تحية قبل الهجير والحما وشمسه. وقلنا يلا في الطريق ودعسه. وصلنا والساعة 3:05 وسعدان قم يرمي وأشعل النار. بدور القرية واستقبلوا احنا بالعز والتقدير أكرمحنا. وجابوا لنا البارد وباشروا احنا. قالت سعد قوموا وأدخلوا الدار. قمنا دخلنا والمكان مفروش وبالعطور والياسمين مرشوش. وكف البنية بالخضاب منقوش، بسمة ضحك حالي فرح وإسراء. تندي لنا القهوة تصب شاهي وجهها مشرق بنور باهي. ما فيش جنن بينا ولا دواهي ولا كلام فاضي خيال ولا زاء. قيلنا في أفراح وزاد هنانا لما العجوز قيلت معانا. وجابت لنا القفلة على غدانا وبعد الغداء قيله قات وقنبا. للعصر دكية جامدة وخزان وبعد المقيل دعيت سعاد وسعدان. خرجنا لا برا نناقش الشان كمن وداعينا لسعد مختار. قلت لها يا عمّا أجينا عندي حسب الأمل بينيك وحسب وعدي نتمم الخطبة وهذا ولديك مبذول بما قلته بدون قصار. قالت أني راضي مقدمة لك، قد قلت لك يا ابني مفوضة لك وطايعة وتابعة مقالك، والبنت هي راضي بكل إصرار. قلت اسمعي احنا أتينا عندي والأمر في يديك والبنت بيدك، وهذه الفلوس كلها بيديك واتصرفي فيها وأنت أبصار. تكفيك 20,000. قالت بزايد، والله وكيل فيما أقول وشاهد. يحكي على بنتي من الحواسد وربنا يجزيك جزاء الأخيار. خلاص وتمينا واتفقنا، جبنا الفلوس كلها دفعنا ودعينا للقاضي أتى عقدنا والفاتحة تهدى النبي المنوار. ويوم الخميس كانت الوليمة مستقصرة من نوعها عديمة، لا شعوذة ولا بدع مقيمة ولا فزع ولا جنون ولا هرار. تم الهنا تم السرور والافراح، الشؤم قد ولاه والبشر قد لاح، والسعد قد أشرق بنور وضاح، درب الحياة قد شعشعت الأنوار. مبروك يا سعدان ويا سمية، عقب البنين والعيشة الهنية. قصة سعاد حقيقة واقعية ترجمتها للسامعين أشعار. ويا سامعي أهديكم التحية من وسط قلبي عاطرة نقية، تهدى إليكم بكرة عشية مع السلام الفائق المعطار. ثم الصلاة على النبي محمد الهاشمي خير الورى الممجد، والآل ما طير سجع وغرد تغشى جميع